مشينا من ليون حتى ل Tête d'Or باش نتلاقاو المغاربه. الصراحة نهار داز زوين بزاف. كاينه واحد الخرجه ديال les Marocains de Lyon شفتها في فيسبوك، ودابا غادي نمشيو ليها. في نظركم الدراري كيفاش تخرج هاد الخرجه؟ سير اخي ادم. لا تخرج كيما الخرجات والدخلات الاخرين. راه عطاكم رايه صراحة خالد، قلنا كيفاش. المقابلة كانت جميله، حضور جماهيري كثيف. الاخوان دابا انا هادو هما صحابي، يعني خاصك vraiment تكون مقطع الوراق ولا باش تكون خارج مع هذا. لقيتونا دابا كاينين في كازينو، غادي نشوفوا شنو نقدروا ناخذوا معنا. كما كتشوفوا دخلنا الكازينو وقلنا ضروري غادي نديو شي حاجة ما ناكلوها معنا، حيتاش ما يمكنش تمشي حتى لعند المغاربة وتمشي بيدك خاويين. حنا الناس ديال الكرم، الجود والكرم. صافي تقدينا داكشي اللي غادي نديو معنا وشدينا المترو، والمترو كان عامر حيتاش كانت الشميسه هذاك النهار. une fois وصلنا ل Tête d'Or كان واحد الجو زوين بزاف، لدرجة اننا تلفنا ال localisation ديال المغاربة فين كاينين. تقريبا اكثر من 5 دقائق ولا 10 دقائق وحنا مازالين كنقلبوا على les Marocains de Lyon. شوية وغادي هنا وصلنا عندهم وكان كل واحد وشنو كيدير. كانوا بزاف ديال les groupes وكل groupe وشنو كيدير. ها اللي كيلعبوا les jeux société، ها اللي كتعرفوا على بعضياتهم. و impossible تحس بالغربة وانت مع المغاربة، impossible. 3 3. الصراحة نهار داز زوين بزاف. ومن هنا غادي نقول لك الا خرجتي مع هاد ال groupe وما ضحكتيش وما حسيتيش براسك كدوز وقت زوين، فراه المشكل فيك انت. من بعد ما سالينا ال pique-nique وتعرفنا على ناس جداد، مشينا كملنا الجلسة في Paradis de Fruits، واحد ال restaurant زوين بزاف وكان recommander. هذا ما كان في هذا الفيديو، نشوفكم في vlog واحد اخر.